اهلا وسهلا بكم محبي ومتابعي ومشاهدي قناه ابسط فكره. اتمنى تكونوا بخير جميعا وتكون فيديوهاتنا اللي فاتت بتنال اعجاب حضراتكم. ويا ريت يا جماعه تتكرموا علينا باللايك والشير، تتكرموا علينا بالكومنتات عشان دي بتساعد جدا في انتشار فيديوهاتنا. احنا بنقول ابسط فكره، فالنهارده هنتكلم عن موضوع جميل، موضوع الناس كلها بدات تتطرق اليه، موضوع هيخلي حضرتك تعمل الحاجه اللي حضرتك عايزها بابسط فكره. عايز تنشئ محتوى، عايز تعرف موضوع، عايز تعرف تفاصيل موضوع، تعرف بنود عن موضوع. هنتكلم النهاردة بكل بساطة عن الذكاء الاصطناعي. معظم الناس اللي مواكبة التطور بقت بتستخدم ال AI أو الذكاء الاصطناعي، بتستخدمه في الشغل بتاعها، في التعليم، في صناعة محتوى، في حاجات كتيرة جدا. لو الحصول على أي معلومة، عايز أعرف موضوع معين، عايز أعرف خطوات عمل حاجة معينة، الذكاء الاصطناعي بيساعد جدا جدا في كده. هنعمل لحضراتكم سلسلة فيديوهات مش طويلة، ولكن هيكون فيها معلومات كويسة، ويا ريت تكمل الفيديو للآخر عشان تعرف كل حاجة عن الموقع اللي هنتكلم عليه النهاردة. دلوقتي هنتكلم عن موقع اسمه 11 لابس. ده موقع بيساعد جدا في صناعة أي محتوى على اليوتيوب أو التيك توك أو أي منصة تانية. بنفتح أي متصفح وبنكتب 11 لابس، ونضغط على أول لينك. هنلاقي الموقع بالمنظر اللي حضراتكم شايفينه، والجميل إن الموقع متاح بمعظم اللغات الشهيرة اللي احنا بنستخدمها. هنلاقي فيه طبعا إنجليزي، فرنساوي، ألماني، أسباني، إيطالي، واللي بيهمنا طبعا إن فيه اللغة العربية. بنضغط على Get Started Free ونعمل حساب. بعدها بيسألنا حبة أسئلة، دول طبعا اختياري مش إجباري، يعني عايزين نجاوب عليهم تمام، مش عايزين عادي خالص. ومن هنا هنكتب أي موضوع، والموقع هيبتدي يحول الكلام اللي هنكتبه لصوت، ولكن بمنتهى الروعة والدقة. هنجرب نكتب مع بعض. تمام. Hi, I am Absat Fikra channel. وممكن نحدد كمان صوت راجل أو ست أو كبير أو صغير. Hi, I am Absat Fikra channel. هنشوف دلوقتي كمان اللغة العربية، لو هنكتب حاجة باللغة العربية. أهلا وسهلا بكم محبي ومتابعي ومشاهدي قناة أبسط فكرة. أهلا وسهلا بكم محبي ومتابعي ومشاهدي قناة أبسط فكرة. تمام. وفيه مميزات تانية كتيرة جدا. يعني لو دخلنا على كلمة فويس هنعرف نصمم صوت. هنصمم الصوت، نختار احنا اللي نحدد بقى صوت راجل، صوت ست، صوت طفل، صوت شاب. ينفع كمان نحدد نوع النطق نفسه، طريقة النطق نفسها، وفي اختيارات تانية زي ما حضراتكم شايفين معايا. First, we thought the PC was a calculator. Then we found out how to turn numbers into letters, and we thought it was a typewriter. First, we thought the PC was a calculator. Then we found out how to turn numbers into letters, and we thought it was a typewriter. طيب، لو احنا مشتركين هنختار آخر اختيار، وهندخل ملف فيه صوتنا. الموقع نفسه بيستنسخ الصوت وبيبتدي يشتغل بيه، بمعنى ان بيطلع اي كلام احنا هنكتبه هيقول بصوتنا احنا اللي زي الملف اللي احنا دخلناه بالظبط. ولو اخترنا من قائمة ساوند افكت ممكن نستدعي اي مؤثرات صوتية.
ينفع نستدعي صوت مطر، صوت كلاكس عربية، صوت برق، اي حاجة واتيفر اللي احنا عايزينه. اي حاجة بتفكر فيها في مؤثرات صوتية هتلاقيها موجودة ان شاء الله في الموقع. اتمنى الفيديو يعجب حضراتكم، واللي يعجبه الفيديو ريت يتكرم علينا ويعمل لايك، واللي مش مشترك معنا في القناة يتكرم علينا ويشترك. ان شاء الله هنكمل بقى السلسلة، وكل مرة هيكون فيديو بسيط وفيه معلومة قيمة بإذن ربنا. شكرا جزيلا.